سابع جار، سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. سابع جار، سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. 7 جيران 7 قصص، كل قصة بتعمل مغص. جار جار عالفحص رح نعرف كل الأسرار. دار دار هالرادار عم راقب ليل نهار، شي صار وشي ما صار بالكيلو عندي الأخبار. رح أشردهن بيت بيت، راقبهن عالسكيت، صب النار عالزيت. الجار للجار، سابع جار، سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. سابع جار، سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. ياخ ياخ على ليلة امبارح، ليلة من العمر الله وكيلكن، هو يكتب وأنا أرتعب، هو يكتب وأنا أشخ تحتي من الرعبة. لك والله ما قدرت نام لبما أخذت هيك حبة منوم هدت لي أعصابي وغفيت، بس الحمد لله تركته امبارح عم يتبهدل. هاتوا لشوف، خليني اشوف شو عم يعمل. ايه ايه طبش بهالمي، ولك والله والله ما رايحة غير على هالبطة الصفرة اللي بهالطشط. لقيتها. اجل وحي على الحكة تبعته. لنشوف. امرأة خمسينية. فشرت بنص عينك بجوز عيونك التنتين، اسحبها وعدلها بسرعة. عم ضربه، عم يضرب لي سمعتي. بس غنية كتير. ايه هيك ها؟ من الأول عملها هيك، دخيلك سيدي، وتكون خمسينية، وين المشكلة؟ شركات وعقارات وفلل وتليفوناتها ما بتهدأ أبدا وعم تلعب بالمصاري لعب. الو سكرتيرتي، حجزي لي بعد نص ساعة على إيطاليا، ومن إيطاليا على سنغافورة، okay؟ وينك بالطيارة الكحلة؟ يلا ما سمعت. شلون يعني الطيارة الكحلة بالمغسلة بالغسيل؟ ما عندكم حل تاني؟ بدي روح بالطيارة الكحلية، من هون لنص ساعة بدها تكون جاهزة، وإلا بتعتبروا حالكم مقلعين. يلا وينك قبل ما تتقلعي؟ حجزوا لي بهذا المطعم الجديد اللي فتح بقبرص، على الطريق هيك بمر باكل محاشي قبرصية. يلا à bientôt، مع السلامة، au revoir. والله ليش الكذب؟ حلوة حياة العز. وينه هذا الكاتب؟ شوفوا لي بالله، ما في شي شوفير عم يستناني، أو شوفيرية بالجمع. وفجأة بلحظة بتخسر كل ثروتها مباشرة وما بيبقى معها ولا دولار، حتى دولار واحد بتخسره، وبيبيعوا لها فيلتها بالمزاد العلني وبيقلعوها برا. ولك تندفش عليك بلاطة. الله يفرجيني فيكن يوم أسود. إلهي يا حق، أنا اندفش هالدفشة. وينه المفتاح؟ وفوق المناج وكلاب كمان. ولي على قامتي، أنا اندفش هالدفشة. خليني أدخل على البيت، الله لا يوفقك. أنا تدفشني هالدفشة يا حقير. العمى شو هدولو، كل ما بنوضر عليه بفوتني مصيبة. وكل ما بقرب عليه باكل هوا. خايفة ارفع هالناظور وكمل مراقبته. شوفها لهي المعترة اللي زتوها برا الفيلا، صارت شحادة على قارعة الطريق. ياي الله لا يقدر، بعيد الشر. إيه بس والله العظيم صار عندي حشرية، شوف شو صار فيها. خلص بدي راقبه والله يجملها بالستر. ايه الحمد لله شكله غير رأيه. يا حبيب قلبي يا منتج، والله مثل ما عم اقول لك عم اكتب شيء فيه فرح، بس انه مو كله فرح فرح يعني مشان الامانه. طيب خلص مثل ما بدك بأمرك. لا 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 على موعدنا، خلص والله على موعدنا. قال بسلمك على وقتنا قال. ولك صار مرق يومين من هالاسبوع وانت نازل تشقيق بهالورقه وعم تشلف من اجري على وقتنا. شو يعني كله فرح؟ من وين بدي اجيب له اياها هي كلها؟ اعمل له مهرجان ولا مسلسل بسيرك مع سعدين وقرود وقرود وسعدين؟ لا تطلعوا فيني هالنظرة المنسنسة، ايوه اكيد ما انا السعدانة. اكتب لهم شيء استعراضي، يعني مثلا فوازير. فوازير حول العالم. فدم بنت سلطانات ام سوزانات. فدم بن چای كتير طيب çok güzel. ليش بيضحك انت؟ Sen terbiye, edeb, احترام yok. صفر. خد هذا زلمة عقابات كراكون، روح لهونيك. بقلاوة تركيا. أنا بروح هلا على دوري في مسلسل حرام لك الجزء 17. آخ صداع نصفي، لا والله بل كلي. ولك شو هاد؟ جولة حول العالم ب60 ثانية يا زلمة، لك ما فيك شفقة، ما فيك رحمة، رح تجيب أجلي. بعدين ليش لحتى تشق الورقة؟ مو حرام كل هالتعب اللي عم تتعبه يا شنتيلي يروح على الفاضي؟ على كل حال أنا فايتة نام بغرفتي لأنه الظاهر بده يجيب أجلي قبل ما تجي الفكرة المناسبة. آخ. آخ يا راسي من كتر ما دوخني وركدني ركد ركدني ركد ماراثون، الله وكيلكن حاسة جسمي مكسر تكسير. آخ ورجيني شو صار. خلص رح أعمل اللي براسي وأكتب اللي أنا بدي إياه، وإذا عجبهم أهلا وسهلا يعجبهم، وإذا ما عجبهم يلاقوا حدا غيري يكتب المسلسل بقى. خلص بده يجننوا لسالم أبو وردي على آخر عمره. ولك ريتك تضرب من بين الكتاب إن شاء الله، تضرب أنت ومسلسلك والكاتب اللي كتب هالسلسلة من أصلها والمسلسل كله واليوم اللي قررت إنه راقبك فيه. آخ يا راسي، آخ آخ راسي. وين القهوة تبعتي؟ وينها؟ وينك يا قهوتي؟ غير القهوة ما بيعدل لي راسي، لا والله. بطلة مسلسلي سيدة نشيطة تتبع نظاما صحيا غذائيا طبيعيا وتمارس طقوس اليوغا والتأمل، ولكن بتحب تشرب المي والليمون الصبح. ولك لا لا، الله لا يوفقك ان شاء الله. ولك ما فيني اشرب غير القهوة انا الصبح، خليني اتهنى بفنجان القهوة بعدين بتسمم شو ما بدك. وبعد ذلك تقوم بممارسة رياضتها الصباحية المفضلة، ألا وهي الجري حول المسبح. ولك فايقة مكسرة تكسير، عم اقول لك ما فيني اتحرك من التخت ولا اركض، ما فيني. وقف كتابة، ولك وقف وقف بقى. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night. مي هوا break خلص، ولك خلص لا بقى ترقدها، ما بقى بدها ترقد. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. ومن ثم تقوم بجلسة التأمل واليوغا الصباحية من أجل الاندماج والتوحد مع الطبيعة. ركزي على شهيقك وعلى زفيرك. طالعي الغضب اللي جواتك، ارجعي لوضعك الطبيعي، هيك بتسيطري على نوبات الغضب اللي ممكن تجيكي. مدي عضلاتك لفوق، تمايلي كأنك غصن شجرة، بس لا تطقي حالك. خدي break. الشاي الأخضر العضوي لازم تشربيه شوي شوي. تأملي الشاي وقطراته وريحته ولونه، استنشقيه قبل ما تغبي الغبة. تخيلي حالك إنه رح تصيري سعيدة. صرت سعيدة. اندمجي مع الطبيعة الأم. شوية أعشاب ما بتضر. ومن كتر ما هي قوية بممارسة رياضتها الصباحية والتأمل واليوغا، بتبلش بترتفع عن الأرض شوي شوي، بتطير، بتعلي. ايه خليها تعلي. لا لا تقولها، عندي فوبيا من المرتفعات. ولك نزلني، رح موت، نزلني. الله لا يوفقك ان شاء الله. شلون وصلت على السطح انا؟ على قامتي. لحظة، أنا ليش ماسك هالوضعية؟ شو كانت الفكرة؟ راحت من بالي. لازم ترتاح، تشرب شاي أخضر وتنام وتندفس، اتركها تقف في حال سبيلها. شو بدها تعمل كانت بعدين؟ إيه، سوف تتسلق الجبال أو تقفز بالباراشوت من شي طيارة. إيه تنط. إيه لا زودتها كتير، بس ما تكون مفكر لي حالك بهوليوود كاتب أفندي أضرب وأطرح. على كل حال بحب خبرك إنه باقي لك 3 أيام ما بيزيدوا يوم رابع، وإن شاء الله إن شاء الله بتضلك ضايع يا كاتب وما بتلاقي ولا فكرة بتكتبها من كتر ما عصبت منك. على كل حال أنا هلا رح بطل مراقبة وخليه خليه لوحده يكتب من هون لبكرة، وأنا بشوفكم بكرة بآخر حلقة. ويا خوفي من آخر حلقة. سابع جار سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. سابع جار سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. 7 جيران 7 قصص، كل قصة بتعمل مغص. جار جار عالفحص رح نعرف كل الأسرار. دار دار هالرادار عم راقب ليل نهار، شي صار وشي ما صار بالكيلو عندي الأخبار. رح أشردهن بيت بيت، راقبهن عالسكيت، صب النار عالزيت. الجار للجار، سابع جار سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم كومة حجار. سابع جار سابع جار، الله موصى بسابع جار، وأنا عندي 7 بس يا ريتهم.